السلام عليكم البنات، كدايرين بخير؟ هنا غنصاوبوا هاد القميجه كيف ما تلاحظوا معايا، ديال بتوب الكاشمير ديال البرد. قميجه زوينة، كمها عادي، ما فيه حتى شي اشكال، وراها ساهله البنات. تكملوا معايا الفيديو ان شاء الله، راها سهلة ويعني مفهومه، ما فيها شي اشكال. لكن كما كتلاحظوا معايا غنطويو الثوب. بالنسبة للثوب كما لاحظتوا معايا كنطويه على 4، كنخلي بلاصة فين غادا ندير سطيفات واحد 6 سنتيم، كنخليوها على جانب. هنا هي هذه كما لاحظتوا معايا، كنحيدو ديك السمطه اللي كتكون في الجوانب كنحيدوها، وهنا كنركزوا على داك الخطوط يكونوا مقادين 100% باش ما يجيش عندنا شي décalage كيبان في اللبسه ديالنا او القميجه. لاحظتوا معايا هنا خص الخط يمشي مع الخط خوه نيشان. هنا في الطول كما لاحظتوا معايا عندي متر ونص في الطول على متر ونص ديال العرض، متر ونص ها هو، متر ونص هو اصلا الكوبو كتكون فيه متر ونص في العرض. طوينا على 4، خلينا هنا بلاصة السطيفات غادي نبداو نخدمو ان شاء الله. كما لاحظتوا معايا هنا هادو 6 سنتيم ديال السطيفات. دائما انتبهوا لديك الحاشية، حيدوها حذفوها. هنا غناخد 7 سنتيم على 18 سنتيم ديال الكتاف زائد 12 سنتيم. غنديرو القميجه طايحين الكتيفات ديالها طايحين، الكتاف طايحين. هنايا كنهبط 6 سنتيم. هنايا في التركيز بغينا تركيز كبير يعني باش تجي over بزاف، يعني زوينة كتجي هكاك. بغينا فيه 30 سنتيم. هنا بخط مائل كيف ما لاحظتوا معايا حتى لهاد الرقابة. هنا في تطيحه الكتاف هبطت ب6 سنتيم، وهنا ندير زاوية قائمة كيف ما لاحظتوا معايا عندي 30 سنتيم في التركيز. هنا كندخل هنا بواحد 2 سنتيم. ديال الخلف هذه البنات. هنا غندير واحد التقويصه ب2 سنتيم فين غادي يركب ليا الكم، يعني باش كيجي راكب مزيان. هنا بالنسبة للطول كل واحد كيدير الطول اللي بغا. انا درت هنا 76 سنتيم. هنا دائما زاوية قائمة البنات فاش كنبغي نحدد الطول او هذا باش ما كنمشيش بالثوب عوج ولا. صافي هنا كنواصلها بديك 2 سنتيم اللي دخلت بشكل دائري، واحد نصف دائرة ولا داير باش كتجي الخياطة مزيانه ما تجيناش مكمشه. هنايا كنخرج حتى لعند الطول ديالي، الطول كامل. غنحاول ندير واحد الفتيحه في الجوانب. صافي كنواصل النقطة ديال التركيز تاع عند الجلال، يعني فين حطيت الطول. هنايا بشكل دائري كيف ما تلاحظوا معايا. بالنسبة للطول غادي نقادو، غندير واحد 10 سنتيم على 10 ونديرها بشكل دائري باش تجي ديك التقويصه في القميجه من التحت او القميص. هكا كنحاولوا نواصلوا بين النقطات هكا بشكل دائري. صافي هنا غادي نقطع البنات ونرجع معكم. كما لاحظتوا معايا هنا سالينا، ندير واحد التعديلات على الامام. هنايا كنهبط ب9، صافي كنحيد الخلف وكنمشي كنصايبها في الامام، وكنمشي بشكل هكايا. ديك بلاصة السطيفات كنديها نيشان، ما كنديها لا مايلة لا والو. صافي هذا هو التعديل اللي كنديرو في الامام، 7 على 9، بما انه غيكون ال col. هنايا بلاصة السطيفات كما لاحظتوا معايا خليت 6 سنتيم، راه باقا غادي نحذف ليها السمطه الحاشية. هنا الظهر راهو مسدود، هنايا كما كتلاحظوا جوج طروفه. هنا غادي نعبر التركيز شحال عندي فيه، يعني كالتذكير باش نحطه في الكميمات. هنا بالنسبة للكمام كما لاحظتوا معايا نطوع القياس اللي غادي نحتاج. داك الثوب اللي كيبقى داك الزائد ديال الثوب هو اللي كان نخدم به ال col وكنخدم به الا احتاجيت شي جيب ولا شي حاجة. انا غناخذ القياس اللي غادي نحتاج ديال التركيز اللي عندي. قلت عندي 30 سنتيم، خصني نلقاها هنايا، ما عطاتنيش غنعاود نطوي مرة اخرى حتى نحصل على العدد اللي مطلوب في التركيز. هنايا البنات للتذكير هاد الخطوط ضروري يكونوا مقابلين مع بعضياتهم باش كتجينا الخدمة مزيانه. هنا راه يمكن لينا، يعني انا باش ما يجيش فيديو طويل ما بغيتش نديرها كلكم بوحدو، هو من الاحسن تفصلي كلكم بوحدو بلا ما تطوي الثوب على 4 الا كان المقص عندكم ضعيف، حيت كيجي شوية قاصح في التقطاع. صافي هنايا لقيت 30 سنتيم، كنهبط ب4 هنا 4 سنتيم وصافي، وكنديها بخط مائل هكا. الكتاف ديال القميجه هبطنا طيحنا الكتاف ب 12 سنتيم، هنا كنقصوها في الطول، يعني هنا لكم الطول ديالكم ناقص 12 سنتيم. وما تنساوش تضيفوا قيمة الخياطة او التكفيفه او العطفه. هنا درت فيه 18 في راسلكم، يعني شي حاجة over ما بغاتش مولاتها تكون كم عادي، باغيكم واسع يعني. صافي هنا كيف ما لاحظتوا معايا نقطع ونرجع معكم. صافي هذا هو الكم ديالنا واسع، يعني كيجي واسع الكتيفات طايحين. هذه قميجه الكتيفات طايحين البنات، راها كتجي زوينة، ويعني وبالنسبة اللي كيلبس هاد الموديلات راه كتجي مزيانه. صافي هنا غادي نديرو ال col، غنطوي الثوب على 4، كناخد 9 سنتيم. نعاود معكم الطويه باش تشوفوها مزيان، يعني هنا طويت على 2 عاود طويتو على 4. الجهة المسدوده خصها تكون عندي جهة مسدودة هي اللي كنحط فيها القياسات. هنا كناخذ العبار ديال الخلف الكول، يعني في الخلف او الرقبة. هنايا عندي 9، عاود عبرت الاخر ديال الامام، كنكون دايرة واحد الكرانه باش ما ندخلوش في ديك بلاصة السطف، كتبقى tranquille، يعني ما ناخذوهاش بالعبار ديال ال col، الا كنا غندخلو ال col حتى لعند بلاصة الصدايف. هنايا لقيت 13 سنتيم حتى هي غادا نضيفها هنا. صافي على 9. هنا ناخد داك العبار هكايا وغادا نزيد واحد 2 سنتيم غنخرج بيها باش يجينا داك القنيه تاع ال col. 2 سنتيم البنات هنا. صافي كنواصلها حتى الاخر ديال المستطيل اللي صايبت. هنا نقادتو بعدا نرجع معكم نديرو شي تعديلات، نحيدو بعدا هادشي اللي درنا. بالنسبة لهنا كندخلو 1 سنتيم، ندخل 1 سنتيم كنبقى غادا به نبقى غادا خارجه حتى الاخر ديال ال col. خط مائل حتى الاخر. هذا اسهل col البنات ممكن لكم ديروه، col سوميجي. هكا على جوج طرفات، خصو ضروري يكون على جوج. كنعلمو الوسط ديالو بواحد الكرانه يعني باش ما نتغلطش لينا في هذا. وهنا كنكون ساليت الفصاله ديالي. يمكن لكم ديروا الجيب من هاد الطرف اللي بقى، ويمكن يعني ديروا جوج جيوبه ولا ديروا واحد على حساب شنو كل واحد وذوقو. صافي هادو هما الكميمات. هذه هي القميجه كما لاحظتوا الكتيفات طايحين. الطرف الاول هذاك الظهر، الطرف الثاني والكميمات، ال col هما هادو. الى اللقاء البنات.